قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. بارك الله فيكم شيخنا وأحسن إليكم. هذا سؤال ورد من مصر من الأخ وائل يقول: ما حكم المؤثرات الصوتية للأناشيد إذا كانت أصواتا بشرية وطبيعية وليست بالآلات الموسيقية؟ الحمد لله رب العالمين. ما معنى إذا كانت أصواتا بشرية؟ يعني صوت رجل معروف لا إشكال. ما معنى صوت أشياء طبيعية؟ يعني صوت عصفور، صوت خرير مياه، صوت كذا، لا إشكال. أما هذه المؤثرات الصوتية التي تشبه الموسيقى حتى يصعب التفريق بينها وبين الموسيقى، حتى من أهل الاختصاص قد يعجزون عن التمييز، فإن مؤداها والموسيقى واحدا، وإن لم تكن بآلات الموسيقى، فإن التحريم ليس عائدا إلى ذات الآلة، بل عائدا إلى ما يخرج من الآلة من أصوات. والشريعة لا تفرق بين المتماثلات ولا تجمع بين المتناقضات، فأيما صوت كان كالموسيقى تماما خرج عن طريق برامج في النت وبرامج على الشبكة أو خرج عن طريق آلة موسيقية، طالما أنه داخل في نفس الصفة فإنه من المعازف التي نهى النبي صلى الله عليه وسلم عنها، كما عند البخاري أن النبي قال: يأتي الزمان على أمتي يستحلون فيه الحرى والحرير والخمر والمعازف. إذن هذه المؤثرات على قسمين. حاصل الجواب: مؤثرات هي كالموسيقى تماما، فالنظر يكون للمعنى لا للمسمى، فإن العبرة ليست بالأسامي والمباني، وإنما العبرة بالحقائق والمعاني، ولهذا تكون محرمة. وأما إذا كانت بأصوات طبيعية، أصوات ريح، أصوات أشجار، أصوات كذا، فإن هذا لا إشكال فيه إن شاء الله، والله أعلم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.